السلام عليكم. وصلنا اليوم الفيديو السابع ديال لا فيسكاليتي دونتربريز، وهذا غيكون الفيديو رقم 3 من الشابيتر الثاني اللي هو لامبو سيغ لي سوسيتي. من بعد ما عرفنا اشنو الفرق بين واحد الريزولتا كونطابل وواحد الريزولتا فيسكال، وعرفنا علاش كنحددو هاد الريزولتا فيسكال، عرفنا المعنى ديال لا ديدكسيون، المعنى ديال لا ريانتيغراسيون، وشفنا لو تريتمون دي برودوي في لا فيديو اللي فاتت. اليوم غادي نشوفو لو تريتمون دي شارج، غادي نحاولو اننا نتريتيو اكبر قدر من لي شارج، بريسك غنتريتيو لا توتاليتي، غنقربو من كل شيء. دونك غنحاولوا نقربوا من اننا نتريتيو لي شارج كاملين. اول حاجه هي اننا خاصنا نعرفوا لي كونديسيون جينيرال ديال لا ديدكسيون دي شارج، يعني ان واحد لا شارج باش تكون ديدكتيبل خاص تستوفي هاد الشروط كاملين. الا واحد الشرط غاب دونك لا شارج نون ديدكتيبل، وغنديرو ليها لا ريانتيغراسيون، دونك ما حقناش اننا نقصوها. نبداو بلا كونديسيون الاولى اللي هي لا كوزاليتي، être engagé dans l'intérêt de la société. مثلا نفترضوا انك انت واحد لو جيرون في واحد لونتربريز، درتي عيد الميلاد لولدك، هادوك لي كول هادوك لي شارج اللي خسرتيهم في داك عيد الميلاد جيتو سجلتيهم كوم ان شارج على لونتربريز، وبغيتي تنقصهم من لو ريزولتا فيسكال. انا هاد لا شارج ما عندها حتى شي علاقه بلونتربريز وما كتستوفيش الشرط الاول اللي هو لا كوزاليتي، دونك غنديروا ليها لا ريانتيغراسيون، ما نحققش انك تحيدها. الشرط الثاني سي لا كونطابيليزاسيون، être constaté en comptabilité. دونك واحد لا شارج اللي مسجلاش عندي في لا كونطابيليتي ما عنديش الحق انني ندير ليها لا ديجيكسيون، وغادي نديرو réintégrer. الشرط الثالث سي لا réalité correspondre à une dépense effective. مثلا سجلنا واحد لا شارج، قلنا اننا راح نشرينا واحد لا مارشونديز اشا دو مارشونديز، وهاديك لا مارشونديز ما كايناش عندي، ما شريتهاش، ما كايناش، غير سجلناها وعندي لا فاكتور ولكن ما كايناش غيالمون ما كايناش، ما شريتش لا مارشونديز، ما راهاش عندي لا في ستوك لا بعتها لا، ما كايناش هاد لا مارشونديز هادي، دونك ما كتستوفيش الشرط ديال لا رياليتي، في الواقع ما كايناش هاد لا شارج. لا كونديسيون الرابعه justification، être appuyé sur de pièces justificatives régulières، يعني خاص تكون عندي لا فاكتور، خاص تكون عندي كاع لي بياس جوستيفيكاتيف اللي كتجوستيفي هاد لا شارج هادي باش نقدر ندير لها لا ديدكسيون. La cinquième, c'est l'incidence, se traduire par une diminution de l'actif net de la société. شنو معنيت انها خاص تنقص ليا من لاكتيف؟ مثلا سيبوزون كو راك خلصتي واحد لو بيرسونيل، باش غادي تخلصو يا اما بالفلوس يا اما باغ شيك بونكير اكسيتيرا، يعني يا اما دوك الفلوس غينقصوا لك من لو كونط بونكير يا اما هادوك الفلوس غادي ينقصوا من لاكاس. واش غادي ينقصوا من لاكاس سيتادير لاكتيف نقص، واش غادي ينقصوا من لو كونط بونكير سيتادير لاكتيف نقص. دونك اي شارج اللي نقصت ليا اللي ما نقصش ما تنقصش ليا من لاكتيف ما كتستوفيش الشرط ديال لانسيدونس، دونك راه ما عنديش الحق في لا ديدكسيون ديالها. وهنا خصنا نقراو واحد الملاحظه مهمه، ne constitue pas des dépenses à immobiliser ou qui ont pour effet une augmentation de la valeur ou le prolongement de la durée probable d'un élément de l'actif immobilisé. دونك الا كانت واحد لا ديبونس ا immobiliser شنو معنيتها؟ انها غتسجل اصلا في لاكتيف. مثلا سيبوزون كو شرينا واحد لي موبيليزاسيون، شرينا واحد لا ماتيريال دو ترونسبور، فين غادي تسجل هذيك لا ماتيريال دو ترونسبور؟ غنسجلوها في لاكتيف، غنسجلوها في لا كلاس 2 واللي راها كاينه في لاكتيف. يعني هنا لاكتيف واش غادي يتزاد ولا غينقص؟ غيتزاد، حيت لا فالور ديال لا ماتيريال دو ترونسبور غادي تسجل في لاكتيف، هكا لاكتيف تزاد وماشي ينقص. دونك اون فوا كتكون واحد لا ديبونس ا ايموبيليزي راه كتطلع ليا لاكتيف بلاصه ما تنقصو، وهكا راه ما عنديش الحق انني نقصها، ما عنديش الحق في لا ريدكسيون ديالها. سي بون. ou qui ont pour effet une augmentation de la valeur ou le prolongement de la durée probable d'un élément de l'actif immobilisé. مثلا شرينا واحد الموتور ديال واحد لا ماتيريال ولا ديال واحد لا ماشين،
هذاك لو موتور غادي تطلع لي القيمه ديال لا ماشين، غتولي ساويه كتر. كانت مسجله عندي في لاكتيف ب10000 درهم مثلا، ملي غادي نبدل ليها الموتور بحال اللي غندير لها واحد لينوفاسيون اكسيتيرا، غنبدل ليها هذاك الموتور، القيمه ديالها غادي تطلع. دونك بلاصه ما تولي ساويه 10000 درهم غتولي ساويه 20000 درهم. دونك هكا لاكتيف شنو وقع لي؟ واش نقص ولا تزاد؟ لاكتيف تزاد. بوصولا فاش كتكون عندي واحد لاشارج اللي الهدف ديالها انها تطلع لي القيمه ديال واحد لي موبيليزاسيون، اولا تطول في لا ديوري دو في ديالها، ما عندناش الحق اننا نقصوها. وما كتكونش ان شارج اصلا، ما كتكونش ان شارج ميم في لا كونطابيليتي ما كنسجلوهاش مع لي شارج، وانما كتسجل في لي زيموبيليزاسيون باسكو s'agit d'une dépense à immobiliser. Rattachement à l'exercice. Être engagé au titre de l'exercice concerné, quelle que soit la date du paiement. مثلا خلصتي الكرا، خلصتي لو لواير وخلصتي عامين تسبيق. ديك العامين فيها واحد العام هو اللي انت فيه دابا، واحد العام غادي يجي من بعد. هذاك العام اللي غيجي من بعد انت خلصتيه دابا، فما عندكش الحق انك تنقص الثمن ديال العام اللي مازال ما وصلتيش ليه. كنقصوا لي شارج غير اللي عندهم علاقه بالاكزرسيس اللي حنا فيه. اوكي. ومثلا واحد ليكزامبل واحد اخر، سيبوزون كو شريتي واحد الكميه نتاع لا ماتيير بروميير، مثلا شريتي 1000 كيلوغرام، شريتي 1000 كيلوغرام، وفي هذا العام هذا استعملتي غير 500 كيلو، بقات لك 500 ما استعملتيهاش هذا العام، يعني غتستعملها العام الاخر. القيمه ديال ديك ال 500 اللي غتستعملها العام الاخر فما عندكش الحق انها دير لها لا ديدكسيون، كان غير انتيغريوها. اوكي. يعني واحد لاشارج اللي ما عندهاش علاقه بالاكزرسيس اللي حنا فيه راها ما كتستوفيش الشرط ديال لو راتاشمون على l'exercice. Les dépenses dont le règlement n'est pas justifié par chèque barré, non endossable, effet de commerce, moyen magnétique de paiement, virement bancaire, compensation. مثلا انا كنشري عليك وكنبيع عليك في نفس الوقت، يعني انت كتشري عليا وحتى انا كنشري عليك. واحد العام ولا واحد الشهر ولا واحد لا بيريود شريت عليك اون ماتيير بروميير اللي القيمه ديالها 10000 درهم، وفي نفس الوقت نتايا شريتي عليا دي برودوي اللي عندهم نفس القيمه. اشنو غنديرو لا كومبونساسيون. دونك ما كتسالني ما كنسالك، ديما عيد كومبونساسيون. دونك sont déductibles dans la limite de 5000 dirhams par jour et par fournisseur, sans dépasser 50000 dirhams par mois et par fournisseur. يعني فاش تيكون عندي واحد لو بايمون خلصت بشي حاجه من غير هاد لي موين اللي مذكورين عندي هنا، مثلا خلصت باغ اسبيس، خاصني ما نفوتش لا ليميت ديال 5000 درهم باغ جور اي باغ فورنيسور. يعني كل فورنيسور في النهار، فورنيسور حامد مثلا، ما خصنيش نخلص ليه اكثر من 5000 درهم في النهار. اون فوا نفوت نديباسي لا ليميت، ديك الزياده، ديك القيمه اللي ديباسيت بها 5000 درهم غادي تغي انتيغرا، ما عنديش الحق انا ندير لها لا ديدكسيون. اوكي. ميم سي ما فتش لا ليميت كل نهار، في الشهر ما خصنيش نفوت 50000. دونك ميم سي كل نهار غير 5000، دونك انا مازال ما فتش لا ليميت، خاص ملي يسالي الشهر ما نلقاش راسي فايت 50000 درهم باغ موا اي باغ فورنيسور. بيان سور حنا غادي نشوفوا هذا الشيء كامل بطريقه بسيطه ولا بلي ديتاي في دي زيكزامبل. دابا ليسونسيال هو اننا نعقلوا غير على لو برينسيپ. نمشيو نشوفوا لو تريتمون ديال سيغتان شارج ولا ديال لا بلوبار دي شارج، حيت كاينين دي شارج اللي عندهم واحد لو تريتمون سبيسيفيك. نبداو بلي شارج ديكسبلوطاسيون. اول وحده تنتلاقاوها في لو بلان كونطابل هما لي زاشا. doit être une charge. دونك اول كونديسيون هي هذيك لاشا تكون اون شارج، ما نكونش شريت واحد لي موبيليزاسيون. داكور، ما نكونش شريت واحد لي موبيليزاسيون. اول حاجه خصني نكون شريت، خصها تكون اون شارج. شريت فورنيتور، شريت ماتيير بروميير، شريت مارشانديز اكسيتيرا، المهم خصها تكون اون شارج. لا دوزيام كونديسيون خصها تكون وصلتني، سي لو في جينيراتور دو لا ديدكسيون اي لا ريسيبسيون. خاصها تكون هذيك لاشا وديك الحاجه اللي شريتها
وصلات لي، سي لا ريسيبسيون، خصني نكون استقبلتها وصلت عندي. ميم سي واخا خلصتها ولا جاتني لا فاكتور ولا يوقع اللي يوقع، مادام مازال ما وصلتش لي عندي هاد لا شارج هادي ولا هاد لاشا هادي، ما عنديش الحق في لا ديدكسيون. دونك لو في جينيراتور هو لا ريسيبسيون، خاص توصلني. ثالث حاجه سي لو غاتاشمون ا ليكزارسيس اللي هضرنا عليها غير دابا. خاصها تكون هذيك لاشا عندها علاقه بالليكزارسيس اللي انا فيه. الا شريت اون ماتيير بروميير مثلا، خاصني نستعملها في هاد ليكزارسيس هذا. ما تكونش شريتها واخرى هي مخباها عندي في السطوك تاع العام الجاي عاد نستعملها. خاصها تكون عندها علاقه بالاكزارسيس اللي انا فيه. اجي دابا نطبقوا هاد لي كونديسيون هادو على واحد شويه ديال لي زيكزامبل. achat de biens et services déductible c'est les rattaché à l'exercice auquel elle est reçue ou rendue. C'est la condition de rattachement اللي هضرنا عليها غير دابا، وفي هاد الحالة تكون ديدكتيبل. achat d'un matériel micro-ordinateur machine etc. شنو شريت immobilisation، ماتيريال راه immobilisation micro-ordinateur machine ولا اي immobilisation شريتها. هنا ما رانيش تنهضر على لي شارج. فاش تنشري immobilisation راه ماشي اون شارج، دونك اغي انتيغري. الحاجه اللي ماشي اون شارج ما عنديش الحق انني نقصها، اغي انتيغري. achat de petit outillage. Outillage et matériel de bureau de faible valeur pouvant être passés en charge déductible. يعني دوك لي فورنيتور دو بيرو اللي تكون عندهم واحد مثلا ستيلو ما كنسجلوهش في لي زوموبيليزاسيون، انما راه اون فورنيتور كنسجلوه مع لي شارج، فورنيتور دو فaible valeur. في هاد الحالة هاد لي فورنيتور هادو سون ديدكتيبل. achat de fourniture de bureau دونك إلا حبسنا هنا راه ديدكتيبل، ولكن non consommé à la fin de l'exercice، ما استعملتهاش في الاخر ديال العام. شريت واحد ستيلو، ماشي واحد، شريت ستيلوات ولكن ما استعملتهمش في هاد ليكزارسيس هذا وغيبقاو حتى العام الجاي. في هاد الحالة ما بقاتش اون شارج، وانما ولات اون شارج كونستاتي دافونس وكتسجل في لا كلاس 3، دونك ما بقاتش اون شارج، ولات ان élément dans l'actif à réintégrer. Les emballages récupérables identifiables ce sont des immobilisations وما عنديش الحق ننقصهم. غير les emballages récupérables identifiables بوحدهم هما اللي des immobilisations. les emballages récupérables non identifiables ماشي راهم ماشي des immobilisations. les emballages perdus ماشي des immobilisations. دونك غير les emballages récupérables identifiables هما اللي des immobilisations، النوع الوحيد من les emballages. ok et à réintégrer. من مور لي زاشا تنلقاو لي زوتر شارج اكسترن، واول بوست في لي زوتر شارج اكسترن سي لا لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. اول كونديسيون سي لو راتاشمون ا ليكزارسيس. لا دوزيام كونديسيون سي لا كوزاليتي. لو راتاشمون ا ليكزارسيس هضرنا عليها غير دابا. مثلا خلصت واحد 6 شهور ديال الكرا في شهر 10، يعني خلصت شهر 10 وشهر 11 وشهر 12، دونك 3 شهور عندها علاقه بالاكزارسيس ديالي ومن حقي انني نقصها. 3 شهور الاخرى غتجي في شهر 1 وشهر 2 وشهر 3 ديال العام الاخر، دونك 3 شهور اللي داخله في العام الاخر في الاكزارسيس الجاي ما عنديش الحق انني نقصها، ما عنديش الحق في لا ديجيكسيون ديالها، وغادي ندير لها لا ريانتيغراسيون. لا كوزاليتي مثلا نكون انا كاري لولدي اللي كيكمل قرايته في فرنسا، كاري ليه واحد الدار تما وكنقيدها لونتربريز كوم اون شارج، ما عندها حتى شي علاقه بالونتربريز. بون سا ولا في هاد الحاله هادي غندير لها لا ريانتيغراسيون. من مور لا لوكاسيون شارج لوكاتيف كنلقاو لي رودوفونس دو كريدي باي سون جينيرالمون ديدكتيبل. غير واحد لوكا هو اللي كيحتاج ان تريتمون سبيسيال اللي هو لا رودوفونس دو كريدي باي ولا لو ليزين دي فواتور دو توريزم. لي فواتور دو توريزم دونك لا فالور توتال فيسكالمون ديدكتيبل ما خصهاش تفوت ليا 300,000، يعني القيمه الاجماليه ديال هاديك الشيء اللي غنقصو ديال ديك لا شارج ما خصهاش تفوت 300,000 درهم. وكيفاش غادي نحسبها؟ حنا غنشوفو اكزامبل براتيك باش نفهموها مزيان. Redevance au crédit bail en hors taxe d'une voiture de tourisme OD utilisée depuis le 10/6/2021 amortissable sur 5 ans et dont la valeur d'origine
et de 540 000 hors taxes. أول ملاحظة هي يكون مكاينش لو مونطون ديال لا غودوفونس، علاش؟ حيت معندنا ما نديرو بيها. دونك عقلو بلي داك لو مونطون ديال لا غودوفونس دو كريدي باي ما تنديرو بيه حتى شي حاجة، هنا كنخدمو بالامورتيسمون. لو تريتمون فيسكال ميم سي ديال لا غودوفونس دو كريدي باي هو لو ميم تريتمون ديال لامورتيسمون، ما تنديروش لو تريتمون ديال لا غودوفونس ولا باننا كنديرو الفرق ما بين لا غودوفونس مثلا ولا ليميت ولا شي حاجه واحده اخرى. دونك لا غودوفونس ما تهمنا حتى شي حاجه، كنديرو التريتمون ديال لامورتيسمون. مزيان. لا ليميت اللي عاطيها لنا القانون ولا لا لوا هي لا باز اللي غنحسبوا عليها ديك لامورتيسمون، ما خصهاش تفوت 300,000 درهم، ولو طو ديال لامورتيسمون ما خصوش يفوت 20%. دونك هادو لي ديسبوزيسيون ديال لا لوا ما كاين فيهم ما نشرحو، وماشي حنا اللي كنديروهم. دونك سي 20% ما نفوتوهاش، و 300,000 ما نفوتوهاش. 300,000 سي القيمة الإجمالية، و 20% هو لوطو. دونك إلا كنا في واحد ليكزارسيس عطاولي 25% مثلا كوم طو دامورتيسمون، فما غناخدش 25%، حيت القانون ديالي كيفرض عليا أنني ناخد غير 20%. مزيان. نحسبو لا ليميت 20% فوا 300,000 غتعطيني 60,000 باغون، يعني عندي الحق في واحد لامورتيسمون اللي القيمة ديالو غير 60,000 في العام، القيمة ديالو 60,000 ما خصنيش نديباسيها. مزيان. الخطوة الثانية هي أنني نشوف هاد لافواتور هادي واش خدمت بها العام كامل، دونك واش عندي الحق في هاديك 60,000 كاملة بعدا. فوقاش بديت نخدم بهاد لافواتور هادي؟ بديت في شهر 10 ولا في شهر 6 عفوا، 10 شهر 6. دونك خدمت بها شهر 6 7 8 9 10 11 و 12، شحال هي 7 شهور. دونك عندي الحق داك لامورتيسمون كي كوريسبون ا 7 موا وماشي العام كامل، يعني غير 7 شهور. غنشد 60,000 غنضربها في 7 على 12. علاش 7 على 12؟ حيت خدمت بلا فواتور 7 شهور، و 12 هي العدد الاشهر اللي كاينه في السنه، اللي غتعطيني 35,000 باغ 7 موا. دونك على هاد لا فواتور هادي عندي الحق انني ندير واحد لي ديدكسيون ديال 35,000 ما نفوتهاش. داكوغ. عندي الحق في واحد لامورتيسمون اللي القيمه ديالو 35,000 ما نفوتهاش. دابا نجيو نحسبو لامورتيسمون على هاد لا فواتور. نحسبو لامورتيسمون ديال لا فواتور. لامورتيسمون شنو تيساوي؟ قلنا هو لا فالور دوريجين فوا لو طو دامورتيسمون. لو طو دامورتيسمون اللي عاطيلنا في ليكزيرسيس هو 20%. منين جبناها؟ سي 100 sur le durée de vie ولا sur le durée ديال لامورتيسمون. قلنا عندنا امورتيسابل sur 5 ans، اللي جبنا 100 وقسمناها على 5 تعطينا 20%. دونك لو طو اللي عاطيلنا في ليكزيرسيس هو 20%، ما دايزش لا ليميت، سي بون. غير هو غنحسبوها على واحد لوريجين ديال 540,000. لا فالور دوريجين هي 540,000 ماشي 300,000. داكشي علاش غادي يخرج لينا واحد القيمه اللي فايته لا ليميت. 540,000 فوا 20% فوا 7 سور 12، حيت قلنا راه حنا خدينا بها غير 7 شهور، غتعطيني 63,000 واللي فايته 35,000. يعني انا عندي الحق غير 35,000 ولامورتيسمون هو 63,000. اشنو غادي ندير؟ هذاك الفرق غادي ندير ليه لا غيانتيغراسيون. الفرق غيتغيانتيغرا 63,000 ناقص 35,000 تعطيني 28,000. دونك غندير غيانتيغراسيون ديال 28,000. كخلاصه ديال هادشي كامل، في لو تريتمون ديال لي ريدوفونس دو كريدي باي ديال لي فواتور دو توريزم كنحسبوا لا ليميت ديال لامورتيسمون، من بعد كنحسبوا لامورتيسمون بريزومي، يعني كنشدو لا فالور دوريجين ديال لا فواتور كنضربوه في لوطو وكنحسبوا الفرق بيناتهم. لا دوتاسيون بريزومي موان لا ليميت الا عطاتني شي حاجه اللي هي بوزيتيف غادي نغيانتيغريها. قبل ما ننسى هاد لي زيكزامبل بعدا رانا غنحطهم لكم في لاباج فيسبوك اللي ديما تنخلي اللين ديالها في الديسكريبسيون لتحت. ون اتوندو انني نحط دي زيكزارسيس كومبلي كاملين، دي زيكزارسيس ولا دي زيكزامان سا ديبون في لا ميم باج. ندوزو لونتروتيان اي ريباراسيون. ديدكتيبل
c'est non pas pour effet d'augmenter la valeur de l'élément d'actif ou la durée de vie de l'élément de l'actif. وهنا كيتحول من une charge لune immobilisation. مثلا شريت واحد لا موتور ولا شريت واحد لو موتور ديال اون فواتور اولا ديال اون ماشين، وهاد لو موتور هذا غادي يطلع ليا القيمه ديال لا ماشين. هكا ما كيبقاش اون شارج، ما كيبقاش اونتروتيان دو اي ريباراسيون، وانما كيولي اون ايموبيليزاسيون. دونك ما عنديش الحق انني ندير ليه لا ديجيكسيون. sont déductibles en hors taxe sauf celles qui concernent les voitures de tourisme et sont déductibles en TTC. علاش؟ حيت les entretiens et réparations اللي عندهم علاقة la voiture de tourisme la TVA عليهم est non déductible. دونك حتى هاديك la TVA اللي هي non déductible كتعتبر اون شارج، داكشي علاش كنسجلوهم اون TTC وماشي اون hors taxe. واللي زوطر كلهم تيتسجلوا اون hors taxe حيت كلهم عليهم اون TVA déductible ولا اون TVA récupérable. حتى هنا غير خصنا نشوفو اكزامبل براتيك باش نفهمو مزيان هاد لوكا. Remplacement d'un moteur de véhicule Dacia hors taxe 49 000. السيارة فاش تنبدلوها الموتور كامل، ماشي صوبناه، بدلناه كامل، بدلنا الموتور كامل، شنو تيوقع لو دوري دو في ديالها؟ كيطوال. الا كانت غادي تموت لينا غتامورتيسا ولا غتموت على 5 سنين كتولي تامورتا على 8 سنين ولا كيتزاد ليها في لو دوري دو في. داكشي علاش هاد لا ديبونس راها اون ديبونس ا ايموبيليزي، وداك لو موتور ما بقاش réparation انما ولا une immobilisation. C'est une dépense à immobiliser donc le montant كامل غيتغيانتيغرا. داكور؟ وهنا من حيث راها une dépense à immobiliser donc راها une immobilisation، داك لو موتور ضروري خاصنا نحسبو عليه l'amortissement. La dotation d'amortissement هي 49000 fois le taux d'amortissement، donc la valeur d'origine هي 49000. Le taux d'amortissement c'est 5 ans, c'est 20%. Et la dotation à déduire, نديرو لها la déduction هي 9800. دونك لو تريتمون فيسكال ديال هاد لوكا هذا سيكو غنديرو لا غير انتيغراسيون ديال 49000 وغنديرو لا ديدكسيون اون ميم طون ديال 9800 ديال لا دوطاسيون دامورتيسمون. ندوزو لي بريم داسيغونس. دونك عندنا جوج ديال لي كونديسيون، هما الاولين لو راتاشمون ا ليكزارسيس دونك اون كالكول ليس la police du contrat et au nom de la société. هنا فيما يتعلق بالأغلبية ديال الأنواع لي زاسيغونس باستثناء وحدة غنهضرو عليها دابا. دونك إلا كانت فيهم هاد جوج ديال لي كونديسيون، يعني كانوا بسميت لا سوسيتي، كان فيهم لو راتاشمون على ليكزارسيس. كما قلنا لو راتاشمون سي كو هاديك لاسيغونس متعلقة بالاكزارسيس اللي حنا فيه دابا ماشي بواحد ليكزارسيس واحد اخر، راه غتكون déductible. En cas des immobilisations en crédit bail, la prime d'assurance contractée sur ces éléments reste déductible pour la société à condition qu'elle soit mentionnée au niveau du contrat. Donc هنا كنهضروا على la condition الثانية، même si ديك l'assurance ما راهاش بسميت لا سوسيتي. دونك فاش كنكونوا درنا واحد لو كونطرا دو كريدي باي خدامين بواحد لا ماشين selon un contrat de crédit bail، ديك لا ماشين راه ماشي في سميتنا، ماشي في لا بروبريتي ديالنا، دونك لاسيغونس عليها ما غتكونش في لا بروبريتي ديالنا. ميم سي ما راهاش في لا بروبريتي ديالنا، لاسيغونس اللي كنخلصوا عليها غتكون ديجيكتيبل غير في هاد لوكا. دوطرو كا الا ما كانش لا بوليس بسميتنا فما عندناش الحق اننا نديرو لها لا ديجيكسيون. لاسيغونس في هنا غنهضروا على واحد لاسيغونس كا بارتيكولير، واحد النوع اللي هو لاسيغونس في. La prime est non déductible. Donc هذا هو le principe. La prime d'assurance vie ماشي déductible. Mais en cas de décès de l'assuré، إلا كان هذاك اللي درنا عليه l'assurance vie مات. OK؟ في هذه الحالة هذه l'indemnité reçue par la société est imposable. Donc ملي غادي يدخلوا دوك الفليسات اللي غتعطينا l'assurance غادي نخلصوا عليهم الضريبة.
ومن حيث الفلوس اللي غنشدوهم من عند لاسيغونس غنخلصوا عليهم الضريبه. دونك سي نورمال كو لي بريم اللي ديجا خلصناهم خاصنا نديرو ليهم لا ديجيكسيون دابا. دونك سي با لوجيك انني الفلوس اللي خلصتهم انا ما تكونسيديراوش كوم دي شارج، وملي جيت نشد الفلوس من عند لاسيغونس غادي ناخذوهم غادي يكونوا امبوزابل. سي با لوجيك. دونك باش نيفيتيو هاد لا كونتراديكتوار، ملي غادي نشد لي زانديمينيتي وغادي نخلص عليهم الضريبه، كاع لي بريم اللي ديجا خلصتهم غادي يوليو ديجيكسيبل. وغنشوفو اكزامبل بيان سور حتى في هاد لوكا هذا باش نفهموه مزيان. دابا الا كانت لا بريم او بروفي دو بيرسونيل وماشي بسميت الشركه، الحاله الاولى هي ان ديك لا بريم تكون ان كومبليمون دو سالير. الا كانت ان كومبليمون دو سالير دونك لا بريم اي ديديكسيبل. علاش؟ حيت هذاك السالاري غيخلص عليها ليا. دونك سي با لوجيك اننا نخلصوا لياس ونعاودوا نخلصوا ليا. دونك الا كانت ان كومبليمون دو سالير ومن حيت غادي يخلص عليها ليا داك لو بيرسونيل غتكون ديديكسيبل. لوكا الثاني هي لا ماشي كومبليمون دو سالير، يعني غير صدقتها على داك لو بيرسونيل ماشي كومبليمون دو سالير. هنا غتغي انتيغرا نديرو ليها لا غي انتيغراسيون. اجيو دابا نشوفو لي زيكزامبل. Une prime d'assurance vie contractée au profit du directeur de production. يعني داك لو ديريكتور دو برودكسيون درنا عليه واحد لاسيغونس في ديال 24000. اوكي سي غيان ا سينيالي سي une charge déductible à condition d'être complément de salaire. يعني هاد لو كونترا هادي من حيت راها او بروفي دو سالاريي خص تكون فيها غير لا كونديسيون ديال انها تكون ان كومبليمون دو سالير. في هاد الحاله راها غير انا سينيالي و سي اون شارج ديجيكسيبل. ليكزامبل الثاني prime d'assurance de voiture à la propriété du directeur commercial 6000. charge non liée à l'activité de l'entreprise. واحد لا prime d'assurance تيخلصها لو ديريكتور كوميرسيال على واحد السياره ديالو. prime d'assurance يخلصها واحد لو ديريكتور كوميرسيال على السياره ديالو. اوكي هنا ما كاين حتى شي علاقه بالاكتيفيتي ديال لونتربريز. السياره ديال لو ديريكتور تيخلص عليها لاسيغونس هو. خلاصه ديال هاد الشيء كامل سي كو الا كانت واحد لا بريم او بروفي دو سالاريي وكانت ان كومبليمون دو سالير راها ديجيكسيبل. ما كانتش كومبليمون دو سالير راه ما عندها حتى شي علاقه بالاكتيفيتي ديال لونتربريز، دونك اغي انتيغري. الا كانت واحد لاسيغونس في و لاسيغي ما ماتش باقي عايش، لي بريم ما تيكونوش ديدكتيبل، لي بريم اغي انتيغري جيسكو ديسي ديال لو سالاري. ملي غادي يموت لو ديسي انا غادي نشد لي زانديمينيتي غنخلص عليهم الضريبه. لي زانديمينيتي سو سون دي برودوي امبوزابل، ولي بريم اللي خلصت كاملين غادي يوليو ديدكتيبل. هنا ما خصناش نخلطوا ما بين لي بريم ولي زانديمينيتي. دونك لي بريم هما الفلوس اللي انا كنخلص للشركه ديال لاسيغونس، ولي زانديمينيتي هما الفلوس اللي لاسيغونس كتعطيهم ليا. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. دونك لي زانديمينيتي سون دي برودوي و لي بريم سون دي شارج. اوكي اكزامبل واحد اخر. prime d'assurance vie souscrite sur la tête d'un dirigeant décédé le 20 2021. Indemnité reçue de 400 000 non comptabilisée. Les primes versées jusqu'à fin de 2020 sont de 48 000. Donc la prime القيمة ديالها هي 4000. أول حاجة غادي نديروها سي كو لا بريم داسيغونس راها نون ديدكتيبل، يعني غنديرو لها لا ريانتيغراسيون. دونك سي نورمال لي بريم داسيغونس في كلهم نون ديدكتيبل، يعني اي بريم داسيغونس في غادي ندير لها لا ريانتيغراسيون. اوكي دونك اول خطوه هي سي لا ريانتيغراسيون ديال 4000 اللي هي القيمه ديال لا بريم داسيغونس في.
تاني حاجة غادي نديرها، قلنا أن عندنا دي زانديمينيتي غوسيو و نون كونطابيليزي، و لي زانديمينيتي غوسيو راهم دي برودوي امبوزابل، مادام ما تكونطابيليزاوش خاصنا ندير ليهم لا ريانتيغراسيون. دونك الخطوة الثانية هي أنني نغيانتيغري لي زانديمينيتي اللي شديتهم، حيت راهم دي برودوي امبوزابل. دونك لي زانديمينيتي سون امبوزابل، دونك 400,000 ا غيانتيغري. مزيان. الخطوة الثالثة سيكو قلنا بأن لي بريم كاملين تيوليو ديديكتيبل dans le cas de décès de l'assuré. وحنا قلنا بلي لو ديريجون يديسيدي لو 20 2021، دونك مات، يعني هادوك لي بريم كاملين غيوليو ديديكتيبل. غنجمعو المجموعة ديال لي بريم، قالوا لنا بلي لي بريم فيرسي jusqu'au fin de 2020 pardon sont de 48، يعني خلصت 48,000 جوسكا لو فان ديال العام الفايت، وفي هاد العام هذا خلصت 4000. دونك المجموع ديال داكشي اللي خلصتو هو 48,000 زائد 4000 هي 52,000 وكلها غادي ندير لها لا ديدكسيون. دونك 52,000 سي اون شارج ا ديدوير. جو بونس كو لي بريم ولاو باينين دابا. ندوزو لو ديبلاسمون ميسيون اي ريسبسيون. مثلا درنا واحد الحفلة ولا استقبلنا شي شخصية في لونتربريز ديالنا، دونك سي اون شارج دو ريسبسيون. عندنا جوج ديال لي كونديسيون. اول حاجة ولا جوج ديال الملاحظات اللي ديدكتيبل سو ريزيرف ديتر جوستيفيي، دونك لا جوستيفيكاسيون et doivent être engagés dans l'intérêt de la société. C'est la causalité. يعني مثلا ما تكونش درنا واحد الحفلة ديال عيد الميلاد لولدي ونجي نقول لهم اودي راها اون شارج. déductible au montant TTC car la TVA est non récupérable. دونك الا رجعنا للدرس ديال التيفيا ولا للكور ديال التيفيا، دونك قلنا بلي لا تيفيا على لي فري دو ديبلاسمون ميسيون اي ريسبسيون نون ريكوبيرابل، يعني ما كنسترجعهاش. داكشي علاش كنعتبروها اون شارج. اون شارج دونك غادي نديرو ليها لا ديدكسيون. بور سولا لو مونطون TTC ديال لو ديبلاسمون ميسيون اي ريسبسيون دوا ديدوير، يعني غادي نديرو لا ديدكسيون ديال لو مونطون TTC كامل بيه وبالتيفيا ديالو، حيت التيفيا نون ريكوبيرابل. الا كانت التيفيا ريكوبيرابل كناخدو غير الاور تاكس. داكشي علاش غالبا في لي تريتمون فيسكال في الاغلبيه ديال لي تريتمون تناخدو الاور تاكس، حيت الاغلبيه ديال لي سيفيا راهم ريكوبيرابل. في لي كان اللي تكون فيهم التيفيا نون ريكوبيرابل تناخدو TTC. نشوفو اكزومبل باش نفهمو مزيان هاد لو كا هذا. frais d'une réception organisée à la société à l'occasion du départ à la retraite de 3 salariés de l'entreprise. Donc l'occasion c'est le départ à la retraite c'est de 3 salariés. Donc عندها علاقة بلا société، عندها علاقة بلا société، يعني لي كونديسيون لا كونديسيون ديال لا كوزاليتي راها كاينة، راها فيريفيي. أول حاجة c'est une charge déductible en TTC car la TVA est non récupérable. ندوز دابا للملاحظة الثانية. وفي ليكزيرسيس قالوا لنا بلي راه هاد لا شارج هادي سجلناها اون نور تاكس، يعني اشنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نزيدو نقصو لو مونطون ديال التيفيا اللي تكونطابيليزا هو الاور تاكس اللي هو 30,000. اللي خاصني نقصو هو TTC، اللي خاصو يتكونطابيليزا هو TTC. كما قلنا راه اون شارج ديدكتيبل او مونطون TTC، يعني اللي خاصو يتنقص هو TTC. وكيفاش غادي ندوزو من الاور تاكس للTTC؟ كنديرو 30,000 يعني اللي هي الاور تاكس وكنضربوها في 1.0 لو طو دو تيفيا، ولو طو دو تيفيا هو 10% على لي فري دو ريستوراسيون و ديبيرجمون اكسيتيرا. دونك غنضربو في 1.1، 1 زائد 10% هي 1.1. دونك باش ندوزو من الاور تاكس للTTC نديرو 30% ولا 30,000 عفوا فوا 1.1 اللي غتعطي لي 33,000. معنيتها اني نقصت 30,000 وانا خاصني نقص 33,000، يعني نقصت قل من داكشي اللي من حقي نقصو. داكوغ، يعني شنو خاصني ندير؟ هذاك الفرق غادي نزيد نحيدو. لو مونطون غادي دوير
سي 33000 موان 30000. يعني هذاك الفرق غادي نزيد نقصو وهو اللي كيمثل ليا التيفيا. نقدر نحسبو بطريقه واحده اخرى، غادي نشد الاور تاكس وغنضربو في لو طو دو تيفيا، يعني 30000 فوا 10% واللي غتعطيني حتى هي 3000. يعني سوا خدمت هكا سوا خدمت بطريقه اخرى غنخرج في نفس النتيجه. دونك لو مونطون غادي دوي غادي يكون 3000 دون تو كا. اون اوتر شارج اللي هي لي كادو بوبليسيتير. لي كادو بوبليسيتير هما دوك الهدايا اللي كنعطيوهم اشهاريه. دونك اول كونديسيون سي لا فالور اونيتير اون ديباس با 100 درهم اون تي تي سي. القيمه ديال هذيك الهديه اللي خاصني نعطيها ما خصهاش تفوت ليا 100 درهم اون تي تي سي. الا فاتت كل هديه 100 درهم دونك لو توتال كامل غادي تغيانتيكرا. لا كونديسيون الثانيه pourtant soit la raison sociale, soit le nom ou le sigle de la société, soit la marque de ses produits, etc. مثلا فاش تمشي لابونك شنو هو لو كادو اللي تعطيوك ستيلو بزطام ديال 10 دراهم اكسيتيرا. وديما غادي تلقى فيهم لو سيني ديال لا سوسيتي توجو. علاش؟ باش يكونوا دي شارج ديدكتيبل، حيت الا ما كانش لو سيني ديال لا سوسيتي ولا لي سيني ديال هذيك لا بنك ما غاديش يكونوا شارج ديدكتيبل. وإلا فات ليهم 100 درهم كقيمه ديال كل كادو راها ما غاديش يكون ديدكتيبل، غادي تغيانتيكا. نشوفوا اكزامبل باش نفهموا مزيان هاد لو تريتمون فيسكال. achat de cadeaux publicitaires 500 unités portant sigle et logo de la société. Donc la condition الثانية راها vérifier عندنا لو سيجل واللوغو ديال لا سوسيتي. القيمة اون تي تي سي هي 60000، يعني القيمة الإجمالية ديال هاد لي كادو بوبليسيتير هي 60000. اللي بقى لينا هو أننا نفيريفيو لا كونديسيون الأولى هي لا فالور اونيتير. ما عطاوناش لا فالور اونيتير ولكن عطاو لينا لي زونيتي 500 اونيتي وعطاونا القيمة الإجمالية اللي هي 60000. وكنشدو ديك 60000 غنقسموها على 500 اونيتي غتعطينا 120 كون فالور اونيتير. يعني هذيك 500 اونيتي راه كل وحده شريتها ب 120 درهم، و 120 درهم فايته 100 درهم. دونك اغيانتيغري لا توتاليتي مادام لا كونديسيون ماشي فيريفي لا توتاليتي ديال لي شارج دي كادو بوبليسيتي غادي تغيانتيغرا وماشي غير الفرق. حنا خصنا نعقلوا ولا نردوا البال في لي كادو بوبليسيتير ما كنغيانتيغريوش غير الفرق ما بين لا ليميت ولا شارج، وانما لا توتاليتي ديال لا شارج غادي تغيانتيغرا. كوتيزاسيون مثلا انا عندي واحد لا سوسيتي وعندي واحد الشركه كندير ليكسبلوطاسيون، نخرط في واحد الجمعيه ديال الشركات اللي ديال ليكسبور وكنخلص لهم واحد الواجب ديال الانخراط. هنا راني كنخلص دي كوتيزاسيون. اوكي غادي يكونوا ديدكتيبل سي لي انديريكت افيك لانتيغي دو لونتربريز و دو سون بيرسونيل. يعني الا كانوا هادوك لي كوتيزاسيون اللي تنخلص عندهم فائده على لونتربريز او على البيرسونيل، سينو راهم ماشي ديدكتيبل. لي زامبو اي تاكس ديدكتيبل سي سومي à la charge de l'entreprise. شنو معنى تمي à la charge de l'entreprise؟ مثلا ليير سالاري شكون اللي تيخلصو؟ لو سالاريي. دونك راه ماشي مي على شارج دو لونتربريز وانما مي على شارج دو سالاريي. ميم سي لونتربريز هي اللي كتقاطعوا ليه وكدوزو اللايطه، ولكن لونتربريز راه غير انترميديير وكاين لو سالاريي هو اللي كيخلصو. اي سو غاتاش ا ليكزيرسيس، يعني تكون عندها علاقه بهاد ليكزيرسيس اللي انا فيه، ماشي الضريبه ديال ليكزيرسيس ديال العام الفايت ولا العام الجاي. ا ليكسيبسيون دو ليس، يعني هادو راهم نون ديدكتيبل واخا فيهم هاد لي كونديسيون بجوج. ليس لا كوتيزاسيون مينيمال، ليس هو اللي راح تنقراوه دابا. لا كوتيزاسيون مينيمال حتى هي عندها علاقه بليس غنشوفوها من بعد. لي زاكونت la contribution pour l'appui à la cohésion sociale et la contribution sociale de solidarité sur les bénéfices. Donc هادو كاملين راهم non déductibles والباقي déductible. حاجة أخرى خصنا نردو ليها البال هنا au niveau des impôts c'est la TVA. عندنا جوج ديال الاحتمالات. إلا كانت TVA récupérable راها ماشي une charge donc non déductible à réintégrer. إلا كانت TVA non récupérable
non récupérable, donc une charge est déductible. Ok? Les droits de douane هما الفلوس اللي تنخلصو للديوانة. Importation d'un bien à immobiliser à réintégrer. Donc إلا كانوا عندهم واحد العلاقة مع لي بيان à immobiliser، يعني شريت واحد ليموبيليزاسيون، درت ليها لامبورطاسيون لواحد ليموبيليزاسيون وخلصت لي droits de douane، هنا هاد لي شارج هادو à réintégrer، ما عنديش الحق في لا ديدكسيون ديالهم. إلا كنت خلصت دوك لي droits de douane على l'importation de marchandises et matières premières راهم غادي يكونوا ديدكتيبل. عندنا جوج ديال الاحتمالات، يا اما شريت ايموبيليزاسيون يا اما شريت مارشونديز اي ماتيير بروميير. الا كنت شريت مارشونديز اي ماتيير بروميير لي دروا دو دوان غادي يكونوا ديدكتيبل. الا شريت ايموبيليزاسيون لي دروا دو دوان ا ريانتيغري وما عنديش الحق في لا ديدكسيون ديالهم. لي شارج دو بيرسونيل، لي شارج دو بيرسونيل، الشرط الاول هي لا ريمونيراسيون ديال الترافاي افيكتيف، يعني هذاك السيد اللي خلصتو خصو يكون خدام، يكون خدام عندي في لا سوسيتي. الا ما كانش عنده حتى شي دور وما كيخدم ما كيدير حتى شي حاجه، دونك راها اون شارج ا ريانتيغري. مثلا انا جيرون وخدمتك، علاش؟ باش تجلس. خدمتك كنعطيك واحد الصالير وانت غير جالس على واحد الكرسي جالس، ما عساس، ما دير حتى شي حاجه، ما عندكش فونكسيون في لونتربريز وانا تنخلصك. في هاد الحاله راه غادي يكون ما كاينش طرافاي افيكتيف، دونك لا شارج ا ريانتيغري. سي بون؟ نو اكزاجيري، يعني ما خصش يكون مبالغ فيه، ما خصش يكون مبالغ فيه. مثلا غادي يجي واحد لو ديريكسيون عندي نبدا نخلصو 25 مليون في الشهر، دونك ما خصش يكون داك لو صالير مبالغ فيه. لا ريمونيراسيون دان سالاريي نيكزيرسون اوكان فونكسيون ا ريانتيغري. دونك واحد لو سالاريي اللي ما تيدير حتى شي خدمه كما شرحنا غير دابا عاد، ما تيدير حتى شي خدمه، ما عنده حتى شي دور في هاد لا سوسيتي هادي، هاد لا شارج ا ريانتيغري. لي زانديمنيتي دو ليسونسيون، لي زانديمنيتي دو ليسونسيون، مثلا واحد لو سالاري صيفطنا ليه واحد الله يما الا ودي راه الله يجعل شي بركه ما بقيتيش خدام معنا، غنعطيوه دي زانديمنيتي، نعطيوه تعويضات على داك لو ليسونسيمون. هادوك التعويضات دون لا ليميت دو بلافون كالكولي par le législation la législation et déductible، في حدود داكشي اللي حسبت لينا لا ليجيسلاسيون، راه عندنا الحق نقصوها في لا ديدكتيبيليتي. فاش تنفوتو هذيك لا ليميت ما تيكونش ديدكتيبل، دونك داكشي باش فتنا غادي نغيانتيغريو. لي جوتون دو بريزونس اي تونسيام سبيسيو. لي جوتون دو بريزونس جو بونس ديجا شرحناهم في اون فيديو، في الفيديو اللي فاتت، هما ديك لا ريمونيراسيون ديال لا بريزونس دي زادمينستراتور. فاش تيمشيو يحضروا في لاجيو تياخدو دي ريمونيراسيون، ودوك لي ريمونيراسيون تنسميوه لي جوتون دو بريزونس. ils sont déductibles à condition de justification. تكون عندنا لا جوستيفيكاسيون دو بريزونس، هذاك المدير هذاك راه جا حضر معنا في لاجيو ولا حضر معنا في الاجتماع، وهذا الدليل ها علاش مثلا تكون واحد لا سونياسيور ولا شي حاجه واحده اخرى، المهم عندنا الدليل انه حضر، كاينه واحد لا جوستيفيكاسيون ديال الحضور. هنا لا جوستون دو بريزونس تتكون ديدكتيبل، الا ما كانت لا جوستيفيكاسيون راه نون ديدكتيبل. غادي نحبسوا لا فيديو ديال اليوم هنا، غنكملوا على لي زوطخ شارج في الفيديو الجاي ان شاء الله. اون فوا نساليو لي شارج غنبداو في لي زيكزارسيس.